حبايبي من كل مكان، يا رب يكونوا بخير وفي احسن حال يا رب. تعالوا نعمل مع بعض النهارده الغدا، هيكون سهل وسريع وكمان بقالي كتير قوي ما عملتوش. ايه هو؟ الحواوشي. جبت كده عندي بصل مبشور وكمان طماطم مبشوره وكمان قرن فلفل مبشور، ونزلت عليهم باللحمه المفرومه بتاعتي. انا مش عامله كتير، انا عامله ربع كيلو لحمه بس، وكمان معلقه سمنه زي ما انتوا شايفين كده، وهبدا اعصق كل الكلام الحلو ده مع بعض. بس بعد طبعا ما احط عليه الشطه والكمون والملح والفلفل الاسمر زي ما انتوا شايفين كده اتعصجت معايا. هبدا بس ادخلها التلاجة شويه عشان خاطر انا كنت عاملاه بدري قوي ومش هنتغدى دلوقتي. وهنا جبت عندي عيش بلدي من العيش اللي انا بجيبه من الفرن، ورحت مسكاه كده مقطعاه اربع تربع، وهبدا اعمل ايه؟ هبدا احشي بيه السندوتشات بتاعتي دي. وكمان هحط عليه جبنه موتزاريلا كده من فوق. بصراحه اول مره اجرب حته الجبنه دي، فقلت تجربه، خليني تجربه بتجربه اجربها معاكم. ماشي. وهنا كانت الصينيه بتاعتي بعملها ازاي؟ بجيب الصينيه عندي كده زي ما انتم شايفين، احط عليها معلقه زيت وببدا ادي الحواوشي بتاعي على الوشين كده وش وضهر. وبعد كده بشغل الفرن عندي مش الشوايه، وبروح حاطه فيها الحواوشي. مش قادره اقول لكم بيطلع عامل ازاي. تعالوا عبال ما يجهز كون احنا عملنا مع بعض الطحينه. اشتريت كده طحينه من بره وابتدات اعمل ايه؟ حطيت عليها نص ليمونه وكمان شطه وكمون وملح وفلفل وكمان شويه ميه، وهبدا اعمل الطحينه بتاعتي. كل ما احس ان هي محتاجه ميه بنزل عليها. كان السمك بالنسبه لي ده حلو قوي. وهنا كان اول دور في الحواوشي طلع. ايه رايكم؟ طعمه ايه بقى؟ وهم الوهم الوهم. تعالوا اتفضلوا معايا يا حبايبي. عايزه اقول لك على حاجه، لو انت بتحبي الحواوشي بتاعك طري تقدري اما يطلع من الفرن تغطيه بحاجه تكتميه عشان يبقى معاكي طري ما يبقاش ناشف. وهنا عملت شويه سلطه، وعايزه اقول لكم بقى عشان جايه على شوق الاكله كانت مية مية. تعالوا اتفضلوا معايا، يا رب يكون الغدا بتاعي عجبكم. ويلا بقى انزلوا دلوقتي حطوا لي لايكات حلوه واشتراكات حلوه من اللي بتسعدوا بيها قلبي. ربنا يسعدكم يا رب، واشوفكم